صامدون صامدون CGT مناضلون صامدون صامدون CGT مناضلون صامدون صامدون CGT مناضلون والمسؤول مالك مخلوع النقابة حق مشروع والمسؤول مالك مخلوع نقابة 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 حق مشروع حق مشروع والمسؤول مالك مخلوع نقابة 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 حق مشروع. كيرد في العمال باش ما يجيوش يوقفوا الاحتجاجية. صور هذاك صور هذاك. قمع واخا تعيانات قمع صافي الشيخ بدل الفصل يا ما تقمع غتشعل غتشعل واخا تعيانات قمع غتشعل غتشعل الجماهير الشعبية شعلها نار قوية الجماهير الشعبية شعلها نار قوية الجماهير الشعبية شعلها نار قوية تحية نضالية جماهير الشعبية تحية نضالية جماهير الشعبية تحية نضالية تحية نضالية الشغيلة الفلاحية تحية نضالية الشغيلة الفلاحية كنخدم في هاد الضيعه ديال التورطه كنطالبوا بالحقوق ديالنا بين الاقدميه ديالنا كيضغطوا علينا شي غوط كيضغطوا علينا مزيان والحقوق ديالنا ما كاينينش. بغينا الناس المسؤولين اللي في التيران هما اللي دايرين هذا المشكل مع الناس ديال الاداره وبغيناهم يشوفوا لنا شي حل في هذا الشيء. راه كاين بنادم اللي ضارب 12 سنه هنا ديال الخدمه ديالو كينوض مع 6 ديال الصباح وكيدي الوليدات ديالو كيحطهم للمربيه وكيجي كيديهم للمربيه وكيجي يخدم باش يؤدي الواجب ديالو ولكن هما الواجب ديال الشركه فين هي؟ كيسالي الخدمه ديالو مع 12 كيبقاو شادينو حتى ل3 من ورا 3 تسنى لاكارت حتى ل4 ما يوصل للوليدات ديالو حتى 6 ديال العشيه خدام 12 عام. عندك شي مشكل يلوحوك في البلاصه. تعرضت العمليه الطرد التعسفي من طرف الشركه ذلك لانهم حاولوا ما امكن يمنعونا من تاديه حق النقابي نتاعنا المشروع وتضييق على المكتب النقابي نتاعنا اللي كان ودرناه في حد ذاته باش يقوم بعمل توعيه وحمايه الحقوق نتاعنا. بغيت عندي مشكل بغيت نمشي للبلاد قال لك تسني الاستقاله انا ضارب معاهم 5 سنين ثاني الاستقاله باش رجعت قال لك غتسني كونطرا هذيك 5 سنين ديالي انا بغيت نعرف فين مشات واش محقين نستافد منها ولا لا. هكا انا راه مواطن خدام عادي ما داير لا مشكل حتى شي حاجه غادي للبلاد عندي غرض ضروري قلتها لهم قال لك لا خاصك دير الاستقاله وبغيت نشوف هذا الشيء واش قانونيا ولا لا. نظم الاتحاد المحلي للكونفدراليه العامه للشغل هذه الوقفه الاحتجاجيه الانذاريه امام ضيعه الانتاج الفلاحي التورطه احتجاجا على مجموعه من الممارسات والسلوكيات التي من شانها عرقله والتضييق على الحريات النقابيه داخل الضيعه. وهذه الممارسه ابتدات منذ ان قمنا بتاسيس المكتب النقابي لعمال وعاملات شركه الانتاج الفلاحي التورطه وما فاتت هذه الاداره ومسؤوليها بكل مراتبهم أن يضايقوا إخواننا أعضاء المكتب أو المنخرطين بل عمدوا إلى تجميعهم داخل كيس بلاستيكي سير انتقاما منهم وكذلك ترهيبهم ودفعهم إلى مغادرة الإطار النقابي الكونفدرالية العامة للشغل الذي آمنوا به واقتنعوا به وأسسوه عن اقتناع إلى إطار آخر لأسباب نجهلها نحن.